أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله ما شاء الله. الله في الذين خلوا من وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الذين يبلغون رسالات وكان الله بكل شيء عليما.
تحيتهم يوم يلقونه